السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية مستوى أولى إعدادي باركور فرونسي. إذا نكملو إن شاء الله فين وصلنا لديك المرة. وصلنا الصفحة 21 هياتي اللي كتهضر على لو بوتي بوسي. لو بوسي هو الصبع الصغير. Rédiger le début d'un compte, séquence 3, lecture, identifier les caractéristiques au début d'un compte. Je lis, je comprends. Je lis silencieusement l'extrait du compte suivant. لو بوتي بوسي قلنا لو بوسي هو الصبع الصغير. لو بوتي بوسي كيهضر على واحد الشخصية اللي هو صغير قد هذا قد الصبع الصغير. Elle était une fois un bûcheron qui avait 7 enfants, tous garçons. L'aîné n'avait que 10 ans et le plus jeune n'en avait que 7. قال لي كان يما كان واحد النهار واحد الحطابة اللي كان عندهم 7 الولاد كلهم دراري. l'aîné يعني الاول اللي تزاد فيهم n'avait que 10 ans عنده 10 سنين et le plus jeune n'en avait que 7 والاخر عنده 7 سنين. يعني بحال تنقولوا الكبير فيهم تقريبا. elles étaient fort pauvres كانوا مساكين بزاف. alors cet enfant les a commandé beaucoup وهادوك 7 الدراري كانوا ديما تيحقروه كيهضروا على الصغير انا باسكو كوكان دو نو بوفي طونكور غاني صعب حتى واحد ما يقدر يكسب المعيشه ديالو يدخل الفلوس ماشي يعني بحال لما يربح طرف الخبز. Ce qui les chagrinait encore, c'est que le plus jeune était fort délicat et nous disait mots. واللي كان كيحزنهم بزاف كيخليهم يبقاو حزينين هو ان هذاك ce qui les chagrinait encore, c'est que le plus jeune هذاك يعني الكبير شويه فيهم était fort délicat كان حساس بزاف et nous disait mots ما تقول حتى كلمه. Elle était fort petit يعني كان صغير. quand il vint au monde من جهة العالم elle n'était guère plus gros que le pouce. elle n'était guère ما كانش كيتحارب ولكن plus gros ما كانش كبر من هاد الصباع يعني بحال تقول صغار منه. ce qui fait que l'on l'appela le petit pouce. داكشي كيسميوه le petit pouce يعني الصباع الصغير. ce pauvre enfant était le souffre-douleur de la maison. هاد الدري هذا هو كان سبب المعاناة ديال هاد الدار هادي يعني هاد العائلات. on lui donnait toujours le tort وديما كيحقروا نتا درتي. cependant elle était le plus fin et le plus avisé de tous ses frères. cependant يعني كان هو اللي اكثر اناقه فيهم ولكن كان الاكثر رؤيه اللي كيرد البال وكيشوف مزيان يعني بحال هاد كيما اللي كيهضروا لنا على الذكاء اليوم. سير بارلي بو الا كيتصنت شويه الايكوتي بوكو الا هضر شويه كيتصنت بزاف. Il vint une année très fâcheuse et la famine fut si grande. كانوا عاشوا واحد العام ديال المجاعة بزاف يعني بحال كنقول الفقر ما عندهمش هكا ما عندهم والو وهاديك المجاعة غادا كتكبر بحال غادي كيتأزموا كثر نهار على نهار. Ces pauvres gens résolurent de se défaire de leurs enfants. Un soir que ces enfants étaient couchés واحد النهار هنا un soir من كنشوفوا un soir ولا un matin كنعرفوا بأن الحدث غادي تخربق. كنهضروا في القصه مزيان كنبقاو غاديين كنهضروا واحد النهار وقع مثلا واحد الاميره شفرتها ساحره ولا شي واحد تخطف. دونك هنا كنهضروا على شي حاجه غادي تبدل في القصه. un soir que ses enfants étaient couchés et que le bûcheron était auprès du feu avec sa femme et lui dit le cœur serré de douleur. واحد العشيه كانوا الدراري ناسين وهذاك الحطاب كان جالس مع مراته قدام المدفأة بحال البلاصه اللي كيسخنوا. الويديو قال لها لو كور سيري دو دولور القلب كيتقطع بالالم. tu vois bien que nous ne pouvons plus nourrir nos enfants. قال انت كتلاحظي بان ما قدراش نعيشوا ولادنا. je ne saurais les voir mourir de faim devant mes yeux. قال ما قدرش نستحمل نشوف انه كيموتوا بالجوع قدامي. et je suis résolu de l'emmener perdre demain. قال لها وقررت بانني ارميهم غدا اني نوضرهم غدا في الغابه. ce qui sera facile هادشي تكون سهل car tandis qu'ils s'amuseront à fagoter de la bouche وحنا ديك الساعات غادي نسلتو. nous n'avons qu'à nous enfuir sans qu'ils nous voient. غادي نتسلتو يعني من هما يديهم الغابه يبداو الدراري يجريو ويلعبوا هكا الحطابه غادي يسلتو باش ما يشوفوهمش. وهي تقول ليه سيكريا لا بيشون بحال لما حنا بالعربي تنقولوا شنو كتقولها بواحد الطريقه اللي انت مصدوم يعني قلتها بدون شعور. سيكريا لا بيشون pourrais-tu bien toi-même mener perdre tes enfants. قالت له واش كيسمح لك خاطرك انك تمشي تضيع الدراري زعما ترميهم. son mari avait beau lui représenter leur grande pauvreté يعني راجل كان كيشرح لها السبب ديال الفقر انه ما عندهمش زيد. elle ne pouvait consentir. elle était pauvre
يعني ما نكراتش هي داكشي كان واقع ولا كانت مسكينه بزاف، مي elle était leur mère، ولكن كانت الام ديالهم. لو بيتي بوسي اونطوندي تو سو كيل دير، هذاك البيتي بوسي صباح صغير كان كيتصنت كاع داكشي اللي كانوا كيقولوا. Elle s'était levée doucement au فاق بشويه et s'était glissée sous l'escabelle de son père pour les écouter sans être vue. ونضبط وتزلق تحت الدروج باش يجي في الكرسي ديال با ويتصنت عليهم بلا ما يشوفوه. D'après Charles Perrault، يعني اللي كتبه شارل بيروت، le petit poussé inconte. دابا ندوزو الأسئلة. Je complète le tableau suivant à partir du texte. نكمل هاد الطابلو هذا من خلال النص. لو نون دو بيرسوناج برينسيبال، ديما قلت لكم الحكايات كيكون الشخصية الرئيسية تكون صديق، تكون العدو، تكون وحدات وزيد وزيد. Le nom du personnage principal, la formule qui introduit le compte, un indicateur temporel employé, le temps du verbe conjugué. هادو راه درتهم في الدفتر ها هما. ماشي حد دار سيبور فاش كنحرك الكاميرا كتمشي اضاءة شويه. لو نو دو بيرسوناج برينسيبال هو لو بيتي بوسي، الشخصيه الرئيسيه اللي كنهضروا عليه هو لو بيتي بوسي، هذاك الصباع الصغير. لا فورميل كي انترودوي لو كونت، ديما كنشوفوا هاد لا فورميل كي انترودوي لو كونت هي لا فورميل باش كنبداو راكم عارفينها. elle était une fois ولا elle avait une fois، هنا في النص كاينه elle était une fois. les indicateurs temporels employés، مؤشرات الزمن المستعملين. un soir demain، شنو هما المؤشرات ديال الزمن اللي استعملنا؟ مؤشرات ديال الزمن الفرق بينهم بين باش كنبداو القصه بحاجه. مؤشرات الزمن هو ان سواغ، وكاينه دومان حتى هي في النص، يعني هاد مؤشرات الزمن. اوكي الشيء خصو يكون مفهوم، ميبقاش يتلف لكم. لي طون دي فيرب كونجوغي، الزمن ديال الافعال المصرفين. شنو عندنا؟ كاين لامبارفي، كاين الباسي سامبل، كاين البريزون. هادو هما الازمنه اللي عندنا في النص. بحال مثلا il était l'imparfait، avait l'imparfait، n'avait l'imparfait. الدي البريزون. فينا هو الاخر نقلب لكم الباسي سامبل، سيكريا، باسي سامبل. هادو هما الازمنه اللي عندنا. ندوزو. جيتابلي لي بروميير كاركتيرستيك دو ديبي دا كونت ا بارتي دي زيليمون، يعني نعاود ناسس هاد العناصر الاساسيه ديال الكونت من خلال هادو اللي جبدنا. دونك نشوفو يقصو شنو يقصو هنا. بحال مثلا كاينه لا فورمول دو كونت، يعني هاديك ايتي اون فوا من لا فورمول دو كونت ياك. كاينه لوتيزاسيون استعمال ديال المؤشرات الزمن، لوتيزاسيون دي انديكاتور دو طون، ان سوار دومان. وكاين لوتيزاسيون دي انديكاتور دو ريسي، مؤشرات استعمال الازمنه ديال الحكي. كاين لامبارفي، الباس سامبل، بريزون. ديما هاد العناصر هادو كيتحطوا ديما. يعني في الكونت عرفنا كاين لا فورمول دو ديبي دو كونت باش كتبدا القصه ولا الخرافه ولا الحكايه ولا السرد، هي كان يا مكان ولا ايتين فوا. كيكون مؤشرات الزمان واحد الصباح، واحد العشيه، بالليل، من بعد ساعات، كانوا مؤشرات الزمان. ومؤشرات الحكي هما الازمنه. كاين امبارفي، الباسي. باش نقول لكم حفظوا الكونجيغيزون خصكم تحفظوه مزيان، كونجيغيزون مزيان، وكاين فيه بزاف بزاف بزاف. كملوا. قال لك انا دابا نمشيو لصفحة 22. مشي صفحة 22. قالك جو شيرش لو سونس دي مو سويفون، نقلب على الشرح ديال هاد الكلمات هادو في الديكسيونير. شاغيني يعني هو الحزن، بوس يعني هو داك الصاير، سوفر دولور المعاناة، افيزي عنده رؤية مزيانة واضحة، كونسونتيغ ما كينكرش. دونك هنا غادي نجبدهم بالفرونسي. نعم. شاغريني اللي هي اتريستي ولا فير دو لا بين، يعني تحزن شخصا ما، يعني كتقلق شي واحد، كتحزنو، كتجيب ليه شي حاجه كتخليه يتقلق. ديرو اتريستي، ولا اللي بغا يكتب فير دو لا بين يكتبها بحال، ما تكتبوهاش بجوجهم. انا حيت استاذ كنعطيكم جوج الامثله، 3 حتى 4، نتوما تختاروا اللي بغيتو. كاين بوس لو بروميير دوا دو لا مان دو لوم
هو الابهام. لو بوس هو الصبع الاول ديال اليد ديال الانسان اللي هو الابهام كيف قلت لكم. souffre de leur personne qui se concentre les mauvais traitements. الشخص المحقور يعني هنا فين سوفر دولور هنا باغي يقصدوا بها هي المعاناة، ولكن هنا باغي يقصدوا بها الانسان اللي ديما محقور. يعني فيما تخسرت شي حاجه تقول انت خسرتي، تنسات حاجه انت درتيها، كيسبو كيعاير تكون ديما محقور من طرف العائله ولا من طرف اشخاص الاخرين. هادشي باغي يقصدوا هنا بسوفر دولور. افيزي ساج انتيليجون. افيزي يعني حكيم وذكي، يعني كيشوف مزيان، كيرد البال، كيخدم العقل، يعني بحال تنقولوا مطور من هاد الناحيه. ساج و انتيليجون حكيم وذكي، يعني كيرد البال وكيفكر مزيان عاد كيدير الحاجه. كونسونتيغ اكسبتي. كونسونتيغ هي توافق، يعني تقبل، توافق على بالنص. بالنسبه للنص كانت هي لا تنكر. هيا ان بوفي كونسونتيغ يعني هي ما نكراتش، يعني بحال قابله على داكشي. مصطلح واحد اخر، مفهوم واحد اخر، انها توافق على شيء. كونسونتيغ اكسبتي. دابا غادي ندوزو Je relève et أستخرج dans le texte et le paratexte les indices qui justifient que ce personnage est principal. أستخرج من النص الباراتكست. شنو هو الباراتكست؟ هذه كلمة جديدة عليكم نشرحها لكم. الباراتكست هما هادو، هما هادو فين تيكون سميت الكاتب والمصدر، ولا هاد العنوان الكبير الفوق، ولا العناوين تكونوا بالكحل في النص، تسمى باراتكست. دونك نجبدو بأن هو الشخصية الرئيسية. شنو من الحوايج كيدير لنا الشخصيه رئيس؟ كاين لو تيتر هو العنوان، كنهضروا على لو بيتي بوسي. كاين لا سورس اي لو بيتي بوسي. لا سورس هو داك المصدر، يعني في الاخر في النص اللي يكون سميت الكاتب اللي وريتكم دابا ياك. وكاين لو بيتي بوسي اللي هو هذاك الصباع الصغير. دونك هنا هادو هما الحوايج اللي كيديروا لنا كنهضروا الشخصيه الرئيسيه. خامسا جو ديغاج استخرج توت لي زانفورماسيون سي البيرسون برينسيبال، جميع المعلومات على الشخصيه الرئيسيه. ليليمون كي فا ديكلونشي يعني الحدث اللي غير لينا المجرى ديال الشخصيات ديال الاحداث لو ديبات بيرسوناج. لي طون دي فيرب امبلو هادو ديما كنستعملو، هاد الاسئله كيتعاودوا اليوم غدا ديما تحفظوهم، والله الا تحفظوهم ديما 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 هادو كيتعاودوا. المهم نمشيو نكملو هنا. جو ديغاج هي استخرج. قلنا جو ديغاج استخرج توت لي زانفورماسيون يعني نجمع المعلومات على الشخصيه الرئيسيه. قلنا بانه اليتي فور ديليكا كان حساس بزاف، انتيليجونت كي فور بوتي صغيور، بلي افيزي كو فان يعني بلي افيزي كان ذكي وحكيم وكيرد البال كيشوف مزيان، بلو فان يعني اكثر اناقه، بارل بو كيهضر شويه يكوتي بوكو. هادو المعلومات ديال الشخصيه الرئيسيه اللي شكون هو، اللي هو لو بوتي بوتسي، يعني المعلومات كتلقاهم في النص. ندوزو قالك لي زوتر بيرسون دو بي دو كونت اي امبورطونس، يعني الشخصيات الاخرين اللي كاينين في بدايه الحكي والاهميه ديالهم. كاين لو بيشرون ولا بيشرون، الحطاب والحطابه، اي لي سي زونفون و ست دراري لي زانكومودي. دونك هنا انا حيت هذاك الشخصيه الرئيسيه، ها هو كان هنا ما يمكنش نعاود هنا الشخصيات من غير الشخصيه الرئيسيه. كاين الحطاب با والحطابه مو، وكاين ست دراري خوتو، وهنا لي زانكومودين تيحقروه، يعني الاهميه ديالو ما كاينش اهميه، يعني بلا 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 تقرقب النار كيف قالوا المراكشين. دونك هما كانوا تيحقروا انت درتي ودرتي ودرتي ودرتي، ما نمشي اهميه كبيره في النص. زو دابا نو قال لك ليفينمون كي فا ديكلونشي لو ديبار، الحدث اللي غير لينا المجرى ولا الاحداث ديال الشخصيه الرئيسيه في الاول شنو هو. قال لك لا اللي هي اون اني تري فاشوز اي تري فامين، واحد العام اللي كانت فيه المجاعه بزاف، يعني غادي كيتازموا. اوكي نجيو لنا لي طون دي فيرب كونجوغي، الزمن ديال الافعال اللي مصرفين. اش نقول لكم كونجوغيزون يبقى معكم حتى للباك ضروري من كونجوغيزون. كاين نص في لامبارفي وكاين باسي سامبل وكاين البريزون. اوكي سادسا je relève une phrase dans le texte qui exprime une valeur familiale noble. بلاش نشعل الضوء. وي غيرت البلاصه حيت ديك البلاصه كان فيها شويه الظلام، بدلتها. نكملو هنا. قال لك
Je relève une phrase dans le texte exprime une valeur familiale noble. نجبد واحد الجملة من النص اللي كتدل على قيمة العائلة ولا النبل ديال العائلة، يعني كيفاش تصرفوا مع الدراري، كيفاش تعاملوا معاهم. وصلنا هنا. هنا فاش هضرنا عن الشخصيات الاخرين. قالك ils étaient fort pauvres، يعني كانوا مساكين بزاف. مي elle était leur parents، ولكن كانوا الاباء ديالهم. هنا بغا يقصد بان الام واخا انهم هي والاب هي والراجل ما قدروش انهم يوفروا المعيشه للدراري وانهم يوكلوهم كيشهم كيموتوا. دونك فاش ناض هو بغا يمشي يديهم للغابه باش يوضروهم ويسلتوا عليهم باش ما يشوفهمش، باش ما يشوفش ولادو كيموتوا قدامه. ناضت الام قالت له واش انت حمق بغيتي تدي ولادك ترميهم. دونك هنا بينوا بين الام كتخاف عليهم بزاف. هي العلاقه ديال الوالدين هذا، يعني كيفاش تعامل معاهم، يعني واخا هكا ما بغاش يفرطوا فيهم. هنا كاين لا ليكتور. سابعا هي القراءة. هنا هيا هنا قال لك جو في اون ليكتور اكسبريسيف دو سيت اكستري، يعني ندير واحد القراءة معبرة لهذا النص هذا ديال الكونت. قراءة معبرة، الصوت واضح، نوقفوا في علامة ترقيم فاصلة نقطة ونقراو بشوية والصوت واضح ونمشيو، يعني يكون الصوت مسموع بالنسبة للآخرين. هنا جو غوتيان بحال القاعدة. هنا قالك لو ديبي دان كونت elle était un jour, elle était une fois un vieux menuisier qui était peu à peu tombé dans la misère. كان يما كان واحد النهار واحد ان فيو منوي طحان كي تي بو ا بو طومبي، اللي بقى شويه بشويه كيطيح في لا ميزير اللي هو الفقر. ان جور elle alla chercher du bois dans la forêt. واحد النهار مشات تقلب على خشب في الغابه. ان فيو ام سابروشا دو لي، واحد الراجل قرب منه. هنا هير كيشرحوا لينا كيفاش بغينا نخدموا النص بالنسبه لهادو مثلا. دونك لو بيرسوناج برينسيبال دو سو كونت، الشخصيه الرئيسيه في هذا الكونت هذا شكون هو؟ المنوي هو الحطاب. لذا انت كتدون اوتيليزي ايتي اون فوا ان جور، يعني مؤشرات الزمن مستعملين. لي فيرب ايتون اوتيليزي، الافعال ديال الازمنه المستعمله. كاين ايتي لامبارفي، وكاين الا سابروشا باسي سامبل، وكاين زانفورماسيون سي بيرسون معلومات على الشخصيه. فيو انه مسين، بوفر فيو انه بحال تنقولو زعما شارف، ما باش تخرج شي كلمه من غير شارف، بحال تنقولو زعما مسين. بوفر مسكين. ولا كود سون دي با، السبب لانه خلاه يمشي هو لا ميزيغ الفقر. يعني هاد المعلومات ديما تلقاو ديما تيبقاو ديما حتى لاخر العام. الشخصيه الرئيسيه، مؤشر الزمن، مؤشر الافعال في المتصرفين، المعلومات الشخصيات، والسبب ديال الخروج ديال الشخصيه ولا السبب المغادره. ديما هاد المعلومات تلقاهم هادي بحال قاعده كتفهم هادي. ندوزو لنا اللي هي الصفحه 23. قال لك جو مونطرين جو كومبليت لو طابلو سي دوسو ا بارتير دو ديبي دو كونت. قال لك نكملوا الطاب من خلال. قال لك elle avait une fois un pauvre bûcheron veuf et qui avait autant d'enfants qu'il y a de pétrole dans un crible. قال لك لا في اون فوا واحد النهار واحد الحطاب اللي هو مسكين وارمل فيف ارمل كي افي اوطون دونك كانوا بزاف ديال الدراري كليا دو بيتروي دون زان كريب، بحال كانوا واحد العينين ديال الغربال. كنعرفوا بان الغربال فيه بزاف ديال التقابي، حنا تنقول العينين بزاف ديال التقابي بحال ولاد عنده بزاف، يعني والد ما شاء الله. Celui lui faisait bien de la peine de voir ses pauvres enfants qui mouraient de faim. وهادشي كان كيحزنو كيخلي ديما كيشوف ولادو كيموتوا بالجوع قدامو. مد واحد الصباح بريساكوني خد داك الفاس et s'en alla dans la forêt مشى للغابة résolu de ne revenir que si elle avait trouvé de quoi faire manger les pauvres enfants. ومشى للغابة وما باش يرجع انه حتى يجيب معاه شي حاجة ما ياكلو ولادو. دابخي غيمن لا سورسيير اوني دو فير، انا متخادت لي كونت راه ملي كنتو جالسين ولا مسالين الوقت نوضو جبدو شي كونت من الانترنت وطبقوا عليه الخصائص هادو هكا تشدو مزيان الدرس.
لو بيرسوناج برينسيبال، الشخصية الرئيسية. الشخصية الرئيسية شكون هو؟ الحطاب، لي بوشون. لي زانديكاتور دو طون، المؤشر الزمن المستعمل. اون فوا ان ماتان، ها هي فين هي؟ ها هو ان ماتان، واحد الصباح. نعم. ثلثي دو بين ان ماتان دون لا فوري ريزولي. وكانت اون فوا تقريبا، تا نقدرو نحسبوها اون فوا. المهم كاين لي طون لي فيرب اي لي طون، الافعال والازمنه. افي لامبارفي، ا بريزون، فوزي لامبارفي، موغي لامبارفي، بري باسي سامبل، ا لا باسي سامبل، افي تروفي، بليس كو با. فهادو راه كنجبدو من النص. هاد الافعال هادو راه ما كنجبدوش من راسي، هادو كاينين في النص، غتعاودو تقراو النص وتلقاوهم. دابا لي زانفورماسيون ديال البيرسوناج، معلومات على الشخصيه. بوفر مسكين، ذوف ارمال، اسات انفون، عندو 7 دراري. نتما قالو 7 انفون، 7 انفون، هو قالو عندو دراري بزاف. المهم ماشي مشكل، المهم نديروها بوكو دونفون، عندو بزاف ديال الدراري. هنا لا كوز يدي با دو بيرسوناج برينسيبال، السبب الرئيسي اللي خلى ان الشخصيه يخرج يقلب على اما عنده واحد المشكل، هو ان كل زانفون موغي دو فان، ان ولادو كيموتو بالجوع. ديما تيكون واحد السبب اللي كيخلي الشخصيه كيخرج، سواء يجيب لولادو ما ياكلو ولا يدير شي حاجه. ديما كتكون غاديه القصه. واحد الوقيته الشخصيه الرئيسيه اللي كان ضروري كيخرج وكيمشي للغاب ولا شي بلاصه، الا كان الاب كيجيب الولاد ما ياكلو، كان مثلا شي واحد ديما كيكون واحد الحدث اللي كيغير لنا القصه. نا جو ميكسبريم ا بارتي دو تيكست، نعبر من خلال النص لا ناتور دي ريلاسيون، طبيعه العلاقه كي دواف يونير لي مومبر اللي كتجمع الاعضاء ديال لا فامي. هنا تكون لامور اي لا ريسبونسابيلتي. قالك لا ناتور دي ريلاسيون انتر او، العلاقه بيناتهم هو الحب و لا ريسبونسابيلتي، المسؤوليه. علاش؟ لان قالك الحطاب فاش شاف عنده ولادو بزاف وشافهم كيموتوا بالجوع، فهو اضطر انه يتحمل المسؤوليه ومشى للغابه ويخدم وما يرجع للدار تيجيب ولادو ما ياكل. دونك هنا تحمل المسؤوليه والحب، انه كيبغي ولادو. جوغي انفيستي، جيماجين اون بيتيت سويت ا سو كونت، يعني نكمل النهايه ديال هاد الكونت. هنا في الاول كيوريكم كيفاش كتبوا الكونت، شويه كيفاش كتبوا النهايه. نتوما غاديين تتساليو العام وتكونوا فهمتوا ان شاء الله. دونك انا كتبت شي حاجه صغيره، ولكن من خلال هاد الكونت هذا انا كملت كتبت داكشي ساهل ومبسط بالنسبه لكم، وما كرش انكم نتوما تكتبوا بيديكم شويه بشويه. المهم تاخذوا من الافكار ومن الخطلان اللي تعرفوا تكتبوه. كونت il arrivé à la forêt، من مشى للغابه، elle était pensif، كان كيفكر بزاف ومهموم، et mécontent، حزين. brusquement، فجأة، a rencontré avec une fée bleue. قلنا ديك المرة الفي هي الجنية البيضاء، الجنية كتبدي الخير، ولا سورسيير هي الساحرة، كاين فرق. cette dernière، هاد الأخيرة، décida de l'aider en lui donnant une baguette magique. قررت باش تساعدو باش تعطيه واحد العصا السحرية، حيت العصا السحرية كتسمى صديق للشخصية الرئيسية اللي في النص. اوكي، اللي بغا يكتب هادشي، اللي بغا يكتب شي حاجة مندو ماشي مشكل. جوغوتيان عاوتاني قاعدة، لا ماشي قاعدة، جوغوتيان بوغ لي تراس اكريت، يعني لي تراس هما دوك الاثار المكتوبة. يا اما هنا على حسب القسم الاستاذ يقدر يفتي عليكم شي حاجة تكتبوها هنا، ولا يقدر مثلا يقول لكم تكتبوا شي حاجه من عندكم. انا ما عرفتش الفكره ديال الاستاذ. نمشي لجو مونطرين ابري افوار ريفيزي مي لسون بالمرج دوز ديالي في من اكزرسيس لي فيديو كون جو نقدر نتاكد واش عندي ما كيعطيكم هاد الطابلو هذا كيكون معكم حتى لاخر العام. ملي كتساليو الدرس ولا ورقه ولا جوج كيعطيكم الطابلو هذا. جو سي ايدونتيفي لو بيرسوناج برينسيبال دون ديبي دو كونت، واش كنقدر نجبد الشخصيه الرئيسيه في الكونت. انا بالنسبه ليا وي، ولكن بالنسبه لكم نتوما وي. الا كتعرفوا ديروا وي، كتعرفوا واش دايرين نو. جو سي ايدونتيفي لي زانديكاتور دو طون دون ديبي، كنعرف كنقدر نجبد مؤشرات الزمن اللي في لي ديبي ديال كونت. انا بالنسبه ليا وي، هنا كل كدير على حسب انت الفهمه ديالك في الدرس، ما تتبعنيش. جو بو ديغاجي لي فيرب، كون نقدر نستخرج افعال مصرفه هنا وي. جو بو انيميري لي زانفورماسيون دون اسم، نقدر نجبد المعلومات على الشخصيه وي. جو بو ريبيري لا كوز ديال با، نقدر نجبد السبب الرئيسي ديال الشخصيه وي. انا بالنسبه لي هادشي كله كنعرف، ولكن بالنسبه لكم نتوما خصكم تدربوا عليه. كملوا.
نمشيو للصفحة 24. صفحة 24 قال لك لونغ امبلويي لا فورمول كي انترودويز لو ان كونت. قال لك نستعمل لا فورمول دو ديبي دو كونت، وقلناها وراكم عارفين تكون دابا حفظتوها، تكون طيبات لكم من اللسان اللي هي elle était une fois، كان يا مكان، il avait une fois. جولي جو كومبرون، اقرا وافهم. Julie, je comprends. Julie, le début du conte suivant. Elle était une fois un homme qui avait de belles maisons à la ville et à la campagne. De la vaisselle d'or et d'argent, des meubles embroiderés et des carrosses tout dorés. قال لي كان يما كان واحد النهار وحسيل كان عنده منازل جميلة في المدينة وفي القرية. دو لا فيسيل دور عنده الماء المذهب en argent من الفضة. des meubles de bord dorés et des carrosses tout dorés. والعمارات اللي فيهم الوان ومقادين فيهم شحول زوينين، وهذوك العربات اللي مدب، لان شحال هادو كانوا العربات ماشي بحال وسائل النقل. كان دابا كاين طوموبيله، كاين شحال كانوا العربات، يعني واحد العود، واحد الحصان اللي كيجر واحد العربه. اوكي ندوزو كونت ثانيه. قالك كان يما كان dans un village du Maroc tout près d'une grande forêt tout près d'une grande et profonde forêt de chêne liège. Vivait Aina avec sa famille. Aina était belle et heureuse. Heureuse car elle allait bientôt épouser son cousin عادي. قال لك كان ياما كان واحد النهار في واحد الفيلاج في المغرب، اللي هذاك الفيلاج اللي كان كبير، وجا في واحد البلاصه كانت ساكنه واحد البنت سميتها هينا مع عائلتها. وهينا كانت فرحانه بزاف وزوينه حيت غادا تزوج بولد عمها ولا ولد خالتها عادل. سون كوزان هو ولد العم ولا ولد الخاله. Elle avait une fois une petite fille intelligente qui s'appelait Qatrat Nada, goutte de la rosée. Elle vivait dans une maison avec son père et sa mère. Elle كان واحد النهار واحد البنت زوينة وذكية اللي سميتها قطرة الندى، وكانت il vivait dans une maison، كانت ساكنة في واحد الدار مع باها وامها. دونك هنا عطاونا على البداية ديال لي كونت، ما عطاوناش النص، عطاونا باش كيبداو لي كونت. هي المعلومات الاولى ما دخلوش هنا في كونت. علاش كيوروني كيفاش بداو لي كونت بحال الدرس الاول. هنا جو ريليف لي فورميل كي انترودويز لي كونت. هنا نجبد لي فورميل اللي كنبداو بهم لي كونت. هادو خاصكم تشدوهم مع الوقت بلا ما نبدا نشرحهم لكم. الا ما باش تشدوهم راه تيقول لكم مثلا مراكش هذا وجد اللي ما بيبات. انا عندي ندير لكم نو مالو. Elle était une fois، كان يا مكان، elle avait une fois. هادو ما باش بداو هاد القصص هادو، هاد الحكايات هادو. نمشي السؤال الثاني. قال لك جو بريسيز لا بلاس دو سي فورميل. نحدد الدور ديال هاد لي فورميل فين كاينين او ديبي دو كونت، في بداية الكونت. نمشي السؤال الاخر. قال لك قرا السؤال بدا. جو بريسيز، لا هنا جو بريسيز لو رول، هذا درنا ياك. لا جو بريسيز لو رول دو سيت فورميل. هنا جو بريسيز لا بلاص، نحدد البلاصه ديالهم. هاد لي فورميل كاينين او ديبي دو كونت، من بدايه الكونت، هما باش كنبداو. وجو بريسيز لو رول دابا نحدد الدور ديالهم في ليستوار. هاد كان يا مكان و اليتي اون فوا، وهادوك شنو كانوا ال كومونس لو ديبي دو كونت، كيبداو بالبدايه ديال الكونت ديال الحكايه والخرافه. الو باس كيهضروا على الماضي. فاش نقولوا كان يا مكان ولا في قديم الزمان كنهضروا شي حاجه اللي قديمه، يعني سنين في الباس ماشي دابا. هاد المعلومه عقلوا عليها. اوكي ندوزو للرابعه. جو غوليف استخرج لي فيرب اي طون يوتيزي ابري سيت فورميل. نجبد الافعال والازمنه من بعد هاد الفورميل هادي. لا ستركتور دو سيت فورميل، التركيبه ديال هاد الفورميل. لي زانفورماسيون دون سي بيرسون، معلومات على هاد الشخصيه هادي. نقولنا الفيرب اي طون كان اتر على لامبارفي ايتي و افوار. علاش نقولوا elle était une fois، elle avait une fois. كاين عاوتاني شنو قالوا في السؤال الاخر؟ قالوا لا ستركتور دو سيت فورميل، يعني التركيبه ديال هاد الفورميل هادي. elle était une fois، elle avait une fois. يعني من نقولك لا ستركتور تركيبه غتقول elle était une fois، elle avait une fois. اوكي من يقول لك لي زانفورماسيون، المعلومات على الشخصيات في النص، كتقرا النص مزيان وكتفهمو. بحال قال لك انوم غيش في الحكايه الاولى درنا واحد السيد اللي عنده الديور وعنده العربات من الدب، دونك هنا غيش غني. هانيه. والحكايه الثانيه كتهضر على هينا بيل اي اوغوز. هانيه هينا كانت زوينه وفرحانه.
والحكايه الثالثه كتر على واحد البنت ذكيه قطره الندى في انتيليجونت. اوكي مشو خامسا. Je reconstitue oralement les caractéristiques de la formule qui a introduit le compte. أنا نجبد oralement الخصائص ديال لا فورمول كي انترودوي. الخصائص شنو هي؟ كاين طون لامبارفي وكاين لانفورماسيون. اش كاين فاش كنبداو القصه شنو تنقول اليتي اون فوا اليتي راه لامبارفي ولا انفورماسيون معلومات على الشخصيه، واحد السيد لا واحد الامير لا واحد الاميره ولا واحد البنت لا واحد الغول. دونك هنا في بدايه القصه كنهضروا على الفيرب اي 3 فوا الامبارفي وكنهضروا عاوتاني على معلومات الشخصيات. اوكي هنا جو روتيان قاعده. La formule qui a introduit le compte. Elle était une fois un homme qui avait 7. شوفوا نقولكم واحد الحاجه، كان اللي ما عمرو ما كتب شي كونت ولا بغا يكتب كونت في 7 راه شوف اش دير. Elle était une fois un homme qui avait كتب غير هادي راه عليها صفرونس ولا نقطه كاع واخا ما تكتبش النص. Elle était une fois هي باش كنبداو فورميل دو ديبي، هي باش كنبداو عقلو كنبداو بالكونت. لا فاش تقول لك كتب لي شي كونت كتب لي était une fois واخا تكون كاع مجلش راسك جليجه. هنا كدير وهاد المعلومات راه ديجا قريناهم في الفيديو السابق قبل من هاد الفيديو هذا. عطر واحد الفيديو فاش بدينا لوت العام وقلت لكم المعلومات على كيفاش تصيبوا الكونت. كتاخذوا الشخصيات كتاخذوا هذا راه واحد الورقه طويله بحال هكا راه كاينه لهيه الا رجعتوا غادي تلقاوها. هنا كنهضروا على شي واحد انوم ان برانس اون برانسيس اون في ان بيشرون واحد الطابه واحد الراجل امير كنهضروا على اي شخصيه ولا انا ولا اي شخصيه. كي كنديرو كي افي لو فيرب راه كنديرو كي يافي اللي عنده كي يافي هي اللي عنده 7 انفون 7 الدراري 3 انفون 3 الدراري 2 في 2 بنات. دونك هادشي ساهل ماشي هادشي راه باس الحامض. جو مونطرين اتدرب ابارتي دي زيكستري سويفون من خلال هادو. جو سوبليني سو كي ابارتيان او ديبي دو كونت غادي نسطر غير اللي عندهم علاقه بلي ديبي ديال الكونت اللي عندهم علاقه. Hier, les enfants sont allés à la forêt pour cueillir des fruits sauvages. نسطروا لا علاش؟ حيت ما كاينش شي مؤشر كيتبدا بها القصة مزيان. Elle avait une fois dans les temps anciens des enfants qui allaient à la forêt au début de chaque printemps. واحد النهار دون لي طون زونسيان في الزمن القديم شي دراري مشاو للغابة في بداية الربيع، بداية كل بداية الربيع فصل الربيع. دونك هادي وي علاش كتبدا ب إلافي فوا فورمول دو ديبي دو كونت. جو كخوا كو لي كونت سون لي زيستوار انتيريسون بو لي زونفون. كنعتقد ولا كنظن بان الحكايات هما مهمين للدراري. لا ما كايناش هذيك الفورمول دو كونت. J'ai toujours aimé les contes que ma grand-mère racontait autour d'une cheminée. ديما عزيز عليا كنحب الحكايات كتعاود لي جداتي قربة واحد المدفع. لا انا ما كاينش au début de conte. Elle était une fois une petite fille qui portait un chapeau chameau. كان واحد النهار واحد البنت صغيرة اللي كان عندها واحد الطربوشة شامو. هادي وي حيت فيها فورمول du début de conte. خوتي في الله انا رجعت لكم. راه كنوقف الفيديو وكان باش نرتاح شويه حيت كنهضر بزاف وكنرجع. انا رجعت لكم عاوتاني فين وصلنا الصفحه 25 تقريبا. ما بقاش لينا بزاف بقانا واحد 2 وراق ولا 3 ماشي مشكل. بقانا واحد 2 وراق ولا 3 كملوا. قال لك هنا جو كونجيغ لوكسيليير ات افوار امبارف. نصرفوا لوكسيليير ات افوار امبارف هادو راه عندهم علاقه بكونجيغيزون ديال لامبارف. ديك المره درنا با سامبل اللي ما كيعرفش لامبارفي يقولها لي باش ندير لكم لامبارف ان شاء الله ولا في كومونتير. Le jeune homme être يعني était هو le jeune homme était courageux. Les deux garçons avoir à l'imparfait avait faim et soif. La fillette était brave. Les jeunes filles étaient gentilles. Les chasseurs avoir un chasseur avait de bons fusils. Le jeune homme était courageux. الرجل الشاب كان شجاع. Les deux garçons الدراري avaient faim et soif كان فيهم الجوع والعطش. La fillette الفتاة était brave كانت شجاعة. Les jeunes filles étaient gentilles. الفتيات الشابات كانوا gentilles ظريفات ولا جميلات.
لي شاسور الصيادة افي دو بون فيزي. الصيادة كان عندهم هذاك فيزي هو السلاح باش كيصيدو. المهم قالك جو غوليف لي زانفورماسيون كونتين دون الديبي دو سو كونت. نجبد المعلومات ديال الديبي ديال هاد الكونت. هنا في لو كيعطيوك الديبي ديال الكونت يقولك جبد المعلومات. ايتي اون فوا ان نوم كي افي ان كان يما كان واحد النهار واحد السيد عنده حمار durant de longues années خلال سنوات sans jamais se fatiguer ما عمر معايا. cette année avait porté les sacs moulins. وهذا الحمار كيحمل السيكان ديال الطحانة ولا الطاحونة مولا. دونك هنا المعلومات هو المعلومات الشخصية النوم كيافي انان واحد السيد اللي كان واحد الحمار و سيت ان افي بورتي لي ساك مولا كان كيحمل هادوك لي سيكان ديال الطاحونة. صافي هادو المعلومات اللي كاينين في هاد الكونت هذا. لا جو ريانفيستي استثمر جو ريبون با فري او نجاوب فري ولا فو. elle était une fois annonce une histoire imaginaire. كان يما كان كتعني بان واحد القصه ولا واحد الحكايه خياليه. نعم فاش نقولوا كان يما كان ولا عيتي وفوق كنهضر شي حاجه خياليه كنقدر ندخل فيها حيوانات اشخاص اي حاجه كتسمى شي حاجه خياليه بحال الف ليله وليله شهرزاد وشهريار وزيد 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 مقيداش. دونك هادوك حكايات خرافيه يعني خياليه. Elle était une fois renvoie un moment présent. Elle était une fois كيرجع لينا لواحد الزمن حاضر. لا ما عندوش واحد الزمن حاضر له علاقة بالماضي. Elle était une fois annonce un temps qui est précisé. Elle était une fois كان يمكن كيحدد لينا واحد الزمن اللي هو محدد. لا الزمن ماشي محدد ماشي بحال الحاضر ولا الماضي ولا المستقبل. لا شي حاجة غادرة في الباس ممكن داك الشهر داك العام سنين على حسب. نا فو وهادي فاي. Elle était une fois كان يما كان équivalent de l'expression arabe كان يما يعني était une fois هي متوازنة ولا كتعني بالعربية كان يما كان فغي. دونك شنو صحاح هاد الاولى هادي وهاد الاخرى هادي. اوكي جو برودوي يا انتج ان ديبي دو كونت سيلون لا ستركتور سيفونت. ندير انا واحد ديبي دو كونت من خلال عطاونا فورميل عطاونا البيرسوناج عطاونا كي لو فيرب اتر امبارفي بليس انفورماسيون سور البيرسوناج. هما انا بدلوهم يا اما غادي يعطيوك هادو الفورميل دو ديبي دو كونت يقول لك صعيبه يا اما نعطيوك المعلومات يقول لك انت عطينا الديبي ديال الكونت. دونك ساهل هما اصلا سبقونا. لا فورميل شنو لا فورميل؟ قلنا فورميل باش كبدا الكونت بحالش مثلا بحال il était une fois ولا il avait une fois. لا فورميل البيرسوناج اللي هو الشخصيه ممكن يكون انسان ممكن يكون اي حاجه. بيرسوناج كي فيرب اتر على بارفي لانفورماسيون. يعني شنو درت هنا؟ درت elle était une fois un prince qui était courageux et intelligent. كان يما كان واحد الامير اللي كان شجاع و انتيليجون ذكي. دونك انا نتبعت انا ما راح يعطيني فورميل اللي هي فورميل شنو بدايه ديال الكونت ايتي اون فوا يعني كان يما كان ان بيرسوناج الشخصيه الرئيسيه اللي هو ان برانس. انا هضرت على البرانس تقدروا تهضروا مثلا على ان برانس اميره ولا شي بنت لا اي حاجه ممكن تسمى الشخصيه الرئيسيه كي كتكتبوها كما هي. فيرب اتر على بارفي اللي هو ايتي اون فوا ان برانس كي ايتي وكتزيدوا لادجيكتيف. هادشي اللي كاين مكاينش ولا انفورماسيون يعني المعلومات على الشخصيه بحال مثلا انا درت هنا كوراجو شجاع يا انتيليجون. تقدروا نتوما البنت ديروا مثلا كوراجوس يا انتيليجونت. تقدروا مثلا ديروا على واحد مثلا حطاب elle était une fois un bûcheron qui était fort يعني اللي كان كي فور بوفر كي تي فور بوفر اللي كان مسكين بزاف. دونك نتوما كتهضروا على اي حاجه يعني كتبوا المعلومات وداكشي ساهل ما حتى حاجه ما صعيبه. كنمشي دقه مع الكتاب. وصلنا لنا je m'évalue. Après avoir révisé mes leçons, fait mes exercices, lu des comptes, des débuts de compte, je peux vérifier. ديما كيف قلت لكم هذا الجدول هذا تيكون من بعد ما كنساليو كل ورقه ولا كل درس. هنا كتجاوب على حسب انت واش فهمتي ولا لا. جو بو ايدونتيفي لا فورميل كان انترودي ان كونت واش نقدر نبين
la formule de code بالنسبة لي أنا وي. Je peux identifier la structure, les verbes, les informations يعني هادو كان كنعرفها نجبدو. بالنسبة لك كنتي وي غدير وي، كنتي نو خلي لي كومونتير باش نعاود نراجع معاك هاد الدرس هذا. ندوزو دابا للصفحة 26. صفحة 26 قال لك utiliser un indicateur de temps suivi d'un passé simple. دابا هنا غادي نستعملو حنا المؤشر ديال الزمان في الباس سامبل. هنا فاش قلت لكم الدور ديال الباس سامبل راه مزيان الكونجيغيزون، علاش انا بديت لكم بالكونجيغيزون باش تفهموا وتحفظوا وتوليو تكتبوا، لان الكونجيغيزون يبقى تابعكم حتى لاخر العام ويبقى تابعكم حتى للباك. Je comprends. Je lis l'extrait suivant. Elle était une fois une vieille chèvre qui avait 7 chevaux et qui les aimait comme chaque mère aime ses enfants. كان يما كان واحد النهار واحد المعزة اللي كانت يعني واحد المعزة يعني مسنة يعني شارفة كي افي 7 شيفرو اللي كانت عندها 7 ديال الماعز كي لي زيمي كوم شاك مير ام سي زونفون، وكانت كتبغيهم بحال اي ام كتبغي ولادها. ان جور هنا فاش كنشوفوا ان جور ولا ان سو ولا ان ماتان الحدث غادي يتغير، غادي توقع شي مشكلة في القصة. Elle voulut aller dans la forêt pour apporter quelque chose à manger à ses petits. مشات تجيب لهم شي حاجة ما ياكلوا لولادها. Elle les rassembla tous, les 7 et leur dit جمعاتهم 7 بهم من تقول لهم Je dois aller dans la forêt, غادي نمشي للغابة. Mes chers enfants, أوليداتي العزاز, faites attention au loup, ردوا بالكم من الديب ولو. هنا je relève les temps verbaux utilisés. هنا نجبد les temps verbaux utilisés. يعني قلنا لك الأزمنة ديال الأفعال اللي مستعملين. ندير صفحة 26 ياك. Les temps verbaux كاين avoir à l'imparfait وكاين vouloir au passé